هلاو، شلونكم؟ سويت كاري لحم على الطريقة الهندية، طعمه تحفة، ضروري تجربوه بهاي الطريقة. اللحم راح يطلع عندكم ذايب وطعمه خرافي. هاي هي المكونات اللي استخدمتها بالوصفة: مقلاة على النار، ضفت زيت زيتون وضفت البهارات الصحيحة، راح اكتبها اسفل الفيديو. احمسها لحد ما تبلش تطلع ريحتها، بعدها راح اضيف البصل واخليه يذبل، واضيف لحم غنم استخدمت من الفخذ وقطعته مكعبات مثل التكة، واحمسه تمام بهالشكل هذا. بعدها راح اضيف ثوم ثرمته ناعم واحمسه، واذا توفر عندكم زنجبيل fresh ضيفوه وحمسوه. انا ضفته من ضمن التوابل، ضفت مجموعة توابل راح اذكرها اسفل الفيديو، ولو تشمون الريحة تجيب التايه مال الحمس. بعدها راح اضيف طماطم مقطعة مكعبات واحمسها لحد ما تذبل عندي، واضيف ملعقتين اكل لبن زبادي واحمسهم. كل هاي الخلطة راح احمسها ويا اللحم تمام واخليها تتسبك. بعدها راح اضيف مقدار مي مغلي، اضيف قرن فلفل حار بدون ما افتحه واغطي عليه واتركه لحد ما يستوي اللحم عندي، ياخذ تقريبا 45 دقيقة. بعدها راح اضيف مقدار الملح واغطي تقريبا 10 دقائق ويكون جاهز عندي. راح اسوي وياه تمن بزل، استخدمت تمن امباير، تمن طبيعي حبة طويلة، اسلقه وبعدها اصفيه. هذا هو الكاري صار جاهز عندنا وطعمه كلش طيب.